عسلامة. اليوم حبيت نبارتاجي معاكم recette البشكوتو ديالي، راهو هشوش وبنين يعمل الكيف. اول حاجة باش نحط 6 كعبات عظم وباش نكيل كل شيء بالحكه متاع نستلي. زدت حكه ونص سكر، 3 سكر vanillé، باش نخلطهم مع بعضهم بالباهي ونبقى نحرك بايدي هكاكا لوين نحس السكر بدا يذوب. باش نزيد نكيل بالحكه متاع نستلي زيت وزبده، اشطر زيت وشطر زبده، ونخلطوا كل شيء مع بعضه بالقدا. توا باش نفوح، حطيت بسباس اخضر هذاك، حطيت قشور برتقال، شوية لوز وبوفريوه وفستق مرحيين، معاهم الجلجلين، وباش نزيد شطر حكه نستلي. وتوا باش نبدا نزيد الفارينه. ماذا بينا ما نحطوش الكيلو الكل مع بعضه، نبدو نزيدو بشوية ونشوفوا، خاطر فما فارينه اللي تشرب وفما اللي لا. باش نزيد زوز باكوات خميره ونخلطوها بالباهي من غير عجنان، juste نلمو العجينة وكهو لوين نتحصلوا على ال texture هذيك. بالماكينه متاعي، واللي عندهم poche à douille ماذا بيهم ينقصوا في كمية الفارينه تكون العجينة اطرى. نشكلهم كيف ما تشوفوا بايدي هكاكا، هذه الطريقة الزمنية باش نحطهم في ال four. ال four بالطبيعة يكون مسخن على 180 درجه. هذا الطبق الاول، ما نحكي لكمش على الريحة والبنه.